إذا بدأ السعال عليك بتوخي الحذر لمن حولك وخاصة كبار السن من الرذاذ المتطاير في الجو. ابدأ بالسعال الفعال يوميا، واستخرج البلغم وطرد الفيروسات والبكتيريا والسوائل الضارة من الرئتين. السعال الفعال: عليك الاستلقاء على بطنك على سرير أو على ماسة، وخذ نفسا عميقا حتى تمتلئ بطنك بقدر المستطاع، ثم اكتم النفس وخذ نفسا سريعا مفاجئ، سيليه سعلة لا إرادية تطرد البلغم وما حوله من سوائل ضارة. كرر هذا التمرين 10 مرات كل يوم.